وصفة جميلة جدا لتفتيح وتنوير الوش، وبتخلي البشرة صافية ناعمة، بتفتحها من اول استعمال. بجد حلوة قوي، بتديكي نضارة كمان. لو عندك اثار شمس، عندك بقع، تسبغات، كلف، نمش، بجد مع الاستمرارية بتخلي البشرة موحدة لونها. بشرتك بترجع طبيعية جدا، صافية، ما فيهاش بقع، ما فيهاش تسبغات. كمان لو عندك اثار حبوب، بجد حلوة قوي. وصفة خطيرة جدا، وكل مكوناتها بإذن الله متاحة عندنا في البيت. ما تنسيش تعملي اللايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني أول بأول. ويلا بينا. الشاي والنشا من أجمل الحاجات اللي بجد بتفتح تفتيح طبيعي جدا، وكمان بتنور الوش وبيخلي البشرة صافية جدا. الشاي والنشا من الحاجات الروعة. خدت معلقة من الشاي ومعلقة من النشا، انا كملت عليهم عشان تبقى معلقه مظبوطه صغيره من الشاي ومعلقه مظبوطه من كل واحده عشان تبقى المقادير مظبوطه. طبعا لو انت حابه تضاعفي الكميه مفيش اي مشكله، انا بعمل الكميه اللي تناسب وشي وايدي مثلا، فكل واحده على حسب الكميه اللي هي بتحطها او اللي هي بتحتاجها. هنا حطيت معلقه من النشا، وهبدا ان انا اخلط الشاي مع النشا. الشاي يا بنات ليه فوائد رهيبه جدا، بيفتح البشره وبيزيل البقع والتسبغات والكلف والنمش، وكمان بيوحد لون البشره جدا مع الاستمراريه. النشا كمان احنا كلنا عارفين انه بيفتح البشره جدا جدا، وبيسحب الدهون الزياده وبيقلل المسام الواسعه. هضيف كمان عليهم معلقه من زيت الزيتون للترطيب وكمان للتفتيح، وكمان ينور البشره ويخلي ملمس بشرتك ناعم وصافي كده، ما يبقاش مشدود او جاف، فبيخلي البشره حلوه قوي. هضيف كمان معلقه من ميه الورد. ميه الورد طبعا كلنا عارفين فوائدها ما تتعدش، بجد فوائد كتير قوي. كمان بيقلل المسام وبيفتح البشره وبينورها وبيدي نضاره جميله جدا للبشره. فهنا حطيت كمان معلقه، وهبدا اقلب بقى لحد ما تبقى معايا كده زي العجينه، شايفين؟ هنا قلبت كويس. اهم حاجة انك تقلبي المكونات كويس. هبدأ بقى ان انا اضيف عليها كمان معلقة صغيرة من جل الصبار. جل الصبار بيرطب البشرة، بيشد البشرة، بيقلل التجاعيد، كمان بيقلل المسام الواسعة، وبيدي ترطيب وتنعيم كده للبشرة بشكل حيوي. هنا حطيت معلقة، وهبدأ ان انا اقلبهم كويس قوي. هنا اهم حاجة ان انت تقلبي كويس قوي علشان المكونات تبقى كده ناعمة ومختلطة مع بعضها، ما يبقاش حتة فيها نشا وحتة فيها شاي وحتة كده، لازم تقلبي كويس قوي. فهي كل وصفة لازم تعمليها تقلبي كويس جدا، هتديكي نتيجة مطلوبة، يعني نتيجة حلوة قوي. بصوا انا هنا قلبت زي ما انتوا شايفين، ودي النتيجة اللي انا بقولك عليها، شايفين؟ تمام كده انا قلبتها، وادي الوصفة الاولى خلصناها. طبعا هنعملها بالتجربة وعملي، بس لما نخلص الوصفة التانية علشان اقولك كل وصفة بتستخدميها ازاي وفي ايه. هركن دي بقى دلوقتي، خلاص اول وصفة خلصتها، ويلا نعمل الوصفة التانية. الوصفة التانية من الحاجات الحلوة قوي، بتفتح البشرة وكمان بتنقيها وبتخلي البشرة منورة من اول استخدام، حلوة قوي. اول حاجه هحط معلقه من الحليب البودر، وكلنا عارفين الحليب البودر بيفتح البشره جدا، بيخلي البشره نضره منوره، وبيخلي البشره صافيه كده ومشدوده. فهنا انا حطيت معلقه من الحليب البودر، وابتديت ان انا افتتهم كده عشان لو مكتل او حاجه. وهبدا اضيف عليه معلقه صغيره من الشاي، زي ما احنا شايفين معلقه صغيره جدا. تمام كده. وطبعا انا قلت لكم فوائد الشاي ايه. هبدا ان انا اقلبهم كويس لحد بس اما يبقى كده البودر كله متجمع مع بعض. تمام كده انا هنا قلبتهم، واي تكتلات زي ما انت شايفه بالمعلقه لازم ان انا اقلب، ان انا مش عايزه فيها اي تكتلات. هنا خلاص انا هبدا اضيف عليهم معلقه من النشا او الكورن فلاور. وطبعا النشا من الحاجات التحفه جدا في التفتيح من اول استعمال. حتى لو انت استخدمتي نشا وميه بس، او نشا وميه ورد بس، وحطيتيهم على بشرتك، بتشوفي كده نضاره من اول مره. بجد حلوه قوي النشا او الكورن فلاور للبشره. هبدأ ان انا بردك اقلب، كل ما احط حاجة هقلبها علشان يبدأوا يتجمعوا كده ويبقوا ناعمين جدا مع بعضهم. هنا بقى هبدأ ان انا اضيف عليهم
ميه لبان الذكر. ميه لبان الذكر يا بنات انا بعمله ازاي؟ بحط معلقه لبان ذكر بجيبه من العطار، وببدا ان انا احطه على كوبايه ميه وبسيبه منقوع ليله كامله، وببدا ان انا اصفيه وبحطه في ازازه واشيله في التلاجة. بيقعد معاكي ممكن بالشهور، حلو قوي. وكمان تقدري انك تستخدميه بقطنه كل يوم الصبح بعد كده ما تصحي من النوم. بجد بيخلي البشره صافيه ونضره كده زي الحليب، وكمان بيقلل التجاعيد تماما وبيفتح البشره وبيخليها نضره كده. لبان الذكر من الحاجات الروعه الروعه بجد للناس اللي عندها تجاعيد، وخصوصا كمان اللي عندهم مسام واسعه واللي بشرتهم بهتانه. جربوا ميه لبان الذكر على البشره كل يوم الصبح، خطيره. هنا هبدا اضيف كبسوله صغيره من فيتامين اي. فيتامين اي عندك لو متاح تقدري تستخدمي، لو ما عندكيش بتستبدليها بمعلقه صغيره من العسل الابيض. تمام كده. فايدته بس ان هو عايزه ترطيب ويشد البشره كده ويخلي البشره حلوه. وهنا هضيف عليهم معلقه من ميه الورد وقلبي بقى. خلاص كده، يعني مفيش اسهل من كده. الوصفتين سهلين فوق ما تتخيلي. تعالوا نجربهم. بصوا، اول وصفه اهي انا جربتها. بتسيبيها بتحطيها الاول على بشره نظيفه، وده اهم حاجه. تكوني غاسله وشك كويس بالغسول بتاعك، وبعد كده بتبداي تحطي الوصفه بتاعتك. بنسيب الوصفه على البشره من ربع ساعه لنص ساعه لحد ما تجف كده وتنشف تماما، وببدا ان انا اغسل وشي بميه ساقعه. عايزه تعملي الوصفه الاولى مفيش مشكله، عايزه تعملي الوصفه التانية مفيش مشكله، عايزه تعملي الاتنين مع بعض، الاتنين هيدوكي نتيجه فوق الروعه. انا عن نفسي جربت الاتنين، يعني انا حطيت واحده وسبتها تنشف، وبعد كده غسلت وشي، وبعد كده رجعت رحت عامله الوصفه التانية. بجد بيخلوا البشره يعني منوره، بيفتح البشره جدا، خصوصا الناس اللي بتخرج في الشمس كتير. يعني بصوا النتيجه، انا مش عايزه اقولك ان ده في ايدي بس، امال في وشي بيعمل ايه. عايزه اقولك انه بيفتح البشره، بيخلي البشره نضره، بيصفي البشره. تعالوا نجرب الوصفه التانية طيب ونشوف بعينينا. انا الحمد لله بشرتي ما فيهاش اي مشاكل، علشان انا بعمل دايما وصفات. فالناس اللي عندها مشاكل او النتيجه ضعيفه معاهم، داومي على الوصفه بجد هتشوفي نتيجه روعه. انا هنا بعمل الوصفه التانية طبعا بعد ما غسلت ايديا غسله حلوه، وبرجع احط الوصفه التانية. طبعا احنا بنعملها في وشنا عادي، في ايدينا، يعني انا عملتها في وشي ورقبتي وايديا. تمام. الوش والرقبه، والرقبه مهم جدا عشان ما يبقاش لون ولون. بجد الوصفتين يا بنات جربوهم، حلوين قوي، سهلين جدا، خرافه. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس وشير لاصحابكم. باي.